سلام سلام، ان شاء الله قاع تكونوا غاية. اليوم جيتكم بواحد الفيديو اللي كنت متمنيه نديره في القناة تاعي، هو الفيديو تاع التحضيرات نتاع الحفلة نتاع بنتي تاع ال BEM اللي نجحت لي الحمد لله يا ربي، وبغيتكم تشاركوني هذه الفرحة. والحمد لله الحمد لله اللي نجحت وربي ما خيبناش. نقول لها كلشي مبروك عليك ملاك حبيبتي ملوكه عمري وقلبي، كلشي مبروك عليك، نتمنى لك النجاح النجاح في حياتك والعقوبة ان شاء الله للباك ونفرحوا بك وتكوني ان شاء الله في اعلى المراتب انت واختك ان شاء الله يا ربي. ربي ينجحهم ونفرح بهم يا رب العالمين. هادو بعض التحضيرات، رغم اني ما صورت لكمش كل شيء وانا ما صورتش. هادو تقريبا مقاطع كانوا بعتوهم لي، يعني اللي حضروا الحفلة. حاولت نصور لكم بعض الاشياء. هادو هنايا كنا بدينا ب les gâteaux اللي جات عاونتني فيهم اختي. اول وحده شاركتني في التحضيرات هي اختي اللي ربي يخليها لي ان شاء الله ويحفظها، وكان عندها هي تاني بنتها فوتت ال BEM. ان شاء الله كل شيء مبروك عليك فريوله، العقوبة للباك ونشوفك ان شاء الله في اعلى المراتب ونفرحوا بكم انا وماما انتيا وملاك ان شاء الله، نشوفوكم ناجحين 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 ان شاء الله في حياتكم. هنا كنت درت des sablés هذوك les transferts كانوا fourrés من الداخل، اما هذا كان sablé personnalisé. هادو هما les sablés اللي قلت، وهذا كان المخبز اللي درته بهذا ال motif اللي عجبني بزاف. ودرت تاني البقلاوه، هادو كنت درتهم في la boîte. ودرت بعض les gâteaux كيما القريوش المقرود الرفيس القطايف، هادو كنت حطيتهم في la table، وهادو درتهم في les boîtes. هاد 3 موديل كنت درتهم في les boîtes. هاد la tarte اللي كنت درتها اخر حاجة. ومن هذا المنبر نشكر جميع واحد عاوني، نسا خوتي ربي يخليهم ان شاء الله، خوتي تاني ربي يخليهم لي، كاع الناس اللي تعبت معايا، ولاد اختي، ولد اختي جمال جموله حبيبي ان شاء الله ربي نجحه في الباك ونشوفه تاني هو في اعلى المراتب، مسكين تعب معايا بزاف بزاف، ربي يخليك جموله ان شاء الله ونشوفك في اعلى المراتب يا رب العالمين. نشكر جميع واحد حضر معنا للحفله شاركني هاد الفرحة. نشكر ماما اللي نورت لي القعدة ونورت لي الدار ونورت الحفلة تاعي، وان شاء الله ربي يخليها لي على راسي. كانت بعض التحضيرات كيما هادو les papiers serviettes كنت درتهم من قبل، يعني كنت درتهم قبل ما تخرج النتيجة، نكون صريحه معكم. هاد les papiers serviettes خاطر كانوا يشدوا لي الوقت كنت وخرتهم الطريق، كنت دايرة ثقة في رب العالمين وقلت ان شاء الله ربي ما يخيبنيش، والحمد لله ربي ما خيبناش. هذه كانت يعني بعض الصور اللي كنت بغيت نشارككم بها. هنا كنت درت les dattes fourrées و les macarons، كنت خدمت لهم هذاك المخروط بيدي، يعني خدمته وحدي، الحمد لله خرج بزاف بزاف شباب. ها ولا قدامكم جا بزاف شباب. درنا les verrines، درت هادوك les dattes fourrées، les chocolats fourrés، هادو هما les gâteaux اللي قلت لكم حطيتهم في la table. كان رفيس القطايف هادوك بال pistache، وكنت درت les salés اللي ما خرجوليش في الفيديو، ما لقيت حتى فيديو مصورهم، حتى واحد قلت لك حتى فيديو مصورهم، ما ديروش عليا خاطر راني عادة تعبانة من هاد التحضيرات. الحمد لله المهم فاتت، والتعب هذا كان بالفرح والسرور الحمد لله يا ربي. المهم les salés اللي كانوا ما بانوش، كنت درت des croquettes ودرت des roulés ودرت des mini sandwichs، كانوا بزاف شابين الحق، كاع نتكلو كلشي نتكل وكلشي جا شباب والحمد لله، والله كاع الناس عجبهم الحمد لله يا رب العالمين. ان شاء الله ان شاء الله العقوبة لنجاحات اخرى والافراح اخرى، ولهلا يبكي ام ان شاء الله يا ربي تفرح بولادها ان شاء الله، تنزل دموع الفرح من عينين كل ام. نتمناوش ان شاء الله تنزل دموع الحزن يا ربي، الله يفرحهم يفرح كل ام، خاصة التلاميذ اللي راهم يقارعوا النتائج تاع شهادة البكالوريا. الله ينجح كل واحد وكل وحده ويفرح كل ام بولدها ولا بنتها يا رب العالمين. من هذا المنبر والله ندعي لكم من قلبي، رغم اني ما عنديش واحدة بنتي تفوت البكالوريا ولا نستنى في النتائج، بصح راني حاسه بكم بالبزاف. ان شاء الله راني عارفه راكم تعيشوا على اعصابكم، ان شاء الله ان شاء الله يا ربي يفرحكم.